السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله بديت وبسم محمد صليت. واش راكم احبابي؟ ياكم ملاح لاباس مهنيين؟ اليوم خرجت درت جولة خفيفة في حي باش جراح، شفت شوية حوايج، تنزهت شوية. بنادم غير الطبخ الطبخ بركات علينا، نخرجوا مرة على مرة كي يكون الحال شباب هكذا نخرجوا نتنزهوا شوية نحيو على قلبنا. باجراح ما شاء الله فيه البازارات، ما شاء الله فيه حوايج والقفاطن واللباس اليومية والأعراس والأواني المنزلية، ما شاء الله فيه كل الخير كل الخير كل الخير موجود في بلادي. ما شاء الله على بلادي، وربي يحفظ لي بلادي وبلاد الأمة الإسلامية كافة يا ربي يا حنين يا كريم. هادو قفاطن الأعراس والعرايس والبنات الكبار في السن، كل واحد يشري على قياسه وعلى عمره. ماشي كاين بعض الناس والله عيب تصيبي الصغيرة لابسه لباس الكبار وتصيبي الكبيرة لابسه لباس تاع البنات الصغار، هي ما يجيش. كل عمر وجماله، كل عمر لبستو، كل عمر وقعدتو، كل عمر وهدرتو، كل عمر ورزانتو. لهنا هادوك كيما راكم تشوفوا كاين لهنا تاع كيما قلت لكم تاع العرايس، وكاين تاع بنات صغارات، وكاين تاع كبارات مسطورين ما شاء الله. كيما لهنا هادي تاع بنات صغار ولا عروسه مفتوحة شوية على الكتاف، كاين بزاف شابين. انا عجبتني وحده دوك نوريها لكم، عجبتني بالبزاف هادية، عجبتني بزاف، عجبتني très simple ومسطوره. même بنادم كي يكون في عرس ولا يلحق وقت الصلاة يقدر يشد بيته هكذا كاش chambre ويصلي صلاتو مسطوره، يعني يزيد لها غير خمار من الفوق طويل وخلاص. même اللي قدامها شابه عجبوني، même الاسعار هايلة، يعني لا يعني الحمد لله يا ربي الاسعار ماهيش بزاف عالية. هادو مع القفاطن يعني ما صورتش بزاف، كان الغاشي وكان الناس كما تعرفوا بالسبت الدراري قاعدين والنساء يخرجوا مع العواشر يروحوا يقضيوا رمضان. راكو تعرفوا طبايعنا حنا الجزائريين وكاع العرب، يعني ماشي غير الجزائريين، كي يلحقوا العواشر ويلحق رمضان تقولي ما عندنا ماعن، ما عندنا ريدوات، ما عندنا شوره، ما عندنا قدور، ما عندنا كسار، نهيجوا. انا ولا غير هاد المرة ما حبيت نشري بصراحة، قلت نشري حاجة خفيفة هكذا للفال وخلاص. لا الله العظيم الدنيا تعمرت علينا ماعن، غير ناكلو اللي في اللي عندنا، وزيد الماعن بزاف راهم غاليين هاد العام. هادو les pyjamas تاع البنات، تاع العرايس، تاع النوافس، تاع بعدا هاد الزوج هادو عجبوني قطنيين الله يبارك، هكا وحده نافسه ولا العروسة تديهم معاها ولا اللي يلبسوهم في الدار، بنات صغارات عرايس، خمارات الله يبارك، اشكال وانواع، اشكال وانواع، تاع الترك، تاع الجزائر، تاع السعودية، تاع كاع البلدان جابوهم لنا. غير ديري خمار برك، ديري خمار وستري روحك يا البنية وخلاص. كيما راكم تشوفوا كاين تاع شتا، كاين تاع صيف، كاين تاع صيف وشتا. هادو لهنا طقم الصلاة، وجدوهم من رمضان باش يروحوا بهم النساء للمساجد. كاين تاع عرايس وكاين تاع كبارات، كاين تاع ويتقات، راهم بداو يجيبوا فيهم، راهم بداو يدخلوا طاقم الصلاة باش يروحوا بهم الناس للجامع ولا يصليوا في الدار كيما يحبوا. كاين اللي يصليوا جماعة في الدار، كاين اللي يروحوا للجامع، كل واحد وكيفاش. ولهنا جوزتكم للروايح ثاني، العطر لهنا، العطر هذا تشري كيما تحبي بالسعر اللي تحبي، هذا d'origine، روايح تاع الصح، باش تروحي تشري قرعه ريحه 3 ملايين و4 ملايين، شري لها ناقص 100,000 ولا 200,000 وتشميها ولا غير تقعد لك في حوايجك ب4 ايام 5 ايام. لهنا لهاك وكما كنتو تشوفوا، هادو les bijoux الفضيين، كاين مخلطين فضة وذهب وكاين فضة برك. هذه العادات تاعنا تاع الجزائر، هنا تاع القبائل كيما les berbères كامل، ماشي غير القبائل، قبائل الشاويه، توارق، بني مزاب، هادو هما تاعنا تاع الجزائر الاصيلة. الفضة كيما راكو تشوفوا الله يبارك ما شاء الله، عجبوني بزاف وماشي غاليين والله ما غاليين. كاين des parures، كاين محازم للجبين كيما هذا جبين لهنا شو شحال شباب. كانوا لهنا كانوا مورايا رواسه كانوا يشرو les Russes، كانوا مورايا كانوا يشرو، عجبوهم بزاف ويشرو. هذه هي التقاليد تاعنا، وبقاو على خير والمرة الجاية.